شتا شيك، يعني بيجامه بروب طويل من رأفت صيام. بص كده، تعالى نفتح بقى. بص الروب، بص على التفاصيل كده، حاجه بزون، خامه مضلعه، حاجه خامه مستورده كده، حاجه رايقه قوي. بص الكم كده، بص حاجه ما شاء الله، تقفيله ماتيريال عالي قوي. تعالى بص معايا برضو كده، بص كده اتفرج على التوب، حاجه ما شاء الله، الخامه والتقفيل حاجه لطيفه. تعالى بص كده معايا البنطلون، بص الاستيك، خامتها ناعمه ورايقه وتدفي، حاجه ما شاء الله يعني. تعال اتفرج بقى كده، ده تاني موديل معانا اهو. على كده بص كده ما شاء الله، حاجه رايقه قوي. بص كده، بص الزونت، بص الخامه من جوه عامله ازاي. بص كده اتفرج على التفاصيل بالله عليك، بالله عليك وريهم التفاصيل بتاعت الحته كده عامله ازاي. بص الكم، خامه قطيفه مستورده، بص حاجه رايقه قوي بحزام. تمام، ده البنطلون، بص البنطلون كده، وبص الاستيك، خامه في الرايق منه قوي يعني. بص كده ما شاء الله، ده التوب بتاعها برضه، اتفرج كده، حاجه رايقه قوي، سيمبل. بص كده شغل تطريز، حاجه ما شاء الله. موجود كل ده بمقاساته وبالوان، كله موجود بمقاساته والوان. انا برضو كده اوريك حاجات تانية. انا بص كده، بص الحته دي كده، حاجه رايقه برضه، دي مقاس لارج يعني، دي اصغر مقاس. بص بقى المقاس عامل ازاي، بص الروب كده بقى معايا، وركز في التفاصيل، حاجه برضه خامه مضلعه كده. بص كده على الخامه، وركز على الخامه عامله ازاي. تعالى كده بص، بص الخامه من جوه عامله ازاي، بص كده، بص، وده مقاس لارج. شايف التبطين من جوه عامل ازاي، حاجه ما شاء الله، بحزام بجيوب برضه. على البنطلون بتاعه اهو، بص كده، قرب كده بالله عليك، اظهر لهم التحف دي، بالله عليك وريهم الحلاوه والشياكه دي، حاجه ما شاء الله. ده التوب اهو، بص كده برضه، توب بزرارين، حاجه ما شاء الله، خامه تطريز، حاجه ما شاء الله يعني، تقفيلها ما شاء الله، خامه عاليه، حاجه ما شاء الله. ودي مقاس لارج، مش عايزين ننسى. هختم معاكم بقى كده باطلاله في الرايق منه قوي. اتفرج كده معايا، تعالى نفتح كده، شايف التقفيل عامل ازاي، حاجه ما شاء الله. اتفرج معايا كده بالله عليك، اتفرج على الخامه، خامه مستورده رايقه قوي، واللون حاجه قطيفه رايقه قوي قوي يعني. بص كده الكم معاه عامل ازاي برضه، بص كده، حاجه في الرايق منه قوي. الحزام بص كده من جوه برضه، حاجه ما شاء الله. ده التوب بتاعه، حاجه قطيفه رايقه، شغل تطريز قطيفه، حاجه ناعمه قوي. بص برضه البنطلون كده، تعالى قرب كده، بص شايف الاستيك بتاع البنطلون عامل ازاي، تناسق الوان يعني ما فيش احسن من كده. تقدروا تنورونا، شركه رأفت صيام، المحله الكبرى، شارع المعهد الديني. مستنيينكم، مع السلامه.